السلام عليكم، كيدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ الامور مزيان؟ اليوم جينا نديرو شويه لي مكازان. غادي اختي غتمشي للمغرب وجينا نتقداو شي حوايج لافامي بحال هكايا. دونك حنا جينا نتغداو هنا فهاد البلاصه تاع الطاقوس. هي تتصوري ديما نمشيو طالعين الغالية غدا المغرب. السلام عليكم. حنا دابا ناكلو اوتاكوس. ساهل هاد الاوتاكوس بزاف. مغالطين تبارك الله. شوفوا تبارك الله قديش يم يم. الصحة والراحة. الصحة. كيفاك الطقس؟ كيفاك؟ زوين هو اوتاكوس. En plus c'est propre. Ouais. اليوم l'anniversaire ديال لي جومو، وان شاء الله غنوجد ليهم واحد دو بتي غاتو ضهيا. الكاطو كيجي ساهل وفيت في كيوجد، وتبعوا معايا حتى لافان. هاد الكاطو راه كنديرو جاري ليكيد، تنديرو ليكيد بزاف وتيجي بحال ليبونج، تيجي تري موالو. دونك هنا درت 4 البيضات و 125 غرام تاع السكر. ومن بعد ان شاء الله اون فوا كو هاد البيض وكلشي تيطلع تيولي بيان موسو، غنزيد عليه لا فارين. وغنزيد عليه لا فارين، ولكن لا فارين درت 60 غرام ديال الفرينه و 60 غرام ديال المايزينا باش هكايا جاتني 120 غرام. وعندي هنا 2 كويير ديال الكاكاو سي غنزيدهم فيه. الكيكه ساهله. هنا عندي 2 كويير ديال الكاكاو، هنا غنزيد واحد 2 معالق ديال الحليب، وهنا غندير هذاك الشويه تاع لا فارين اللي قلت لكم تاع 120 غرام. انا دائما كنطاشي حوايجي، راك دايره قاميجه واحده اخرى ولكن طاشيتها بالطاكوس. المهم هنا زدت، كنت نسيت السكر فايني، زدتو ميم طون لا لوفور. هنا عندي 125 غرام ديال الزبده، وعندي 100 غرام ديال الشوكولا ديسير، شوكولا بور لا باتيسري. دونك دوبتهم في الميكرووند وغنزيدهم على هاد لو ميلونج، وغديروهم في الفران على 150 تاع لا طومبيراتور. ما ديروهمش على 180 باسكو 180 هاد لا بات جاريه بزاف غتهبط، وديرهم على 150 وخليوهم بوندون 25 مينوت. دونك انا زدت فينالمون هذاك شويه تاع الحليب اللي بقى اون غرو، زدت تقريبا نص كاس تاع الحليب، وغنبقى نخلط هاد لو ميلونج كله. و بريالابل تنكون ديجا دايره لو مول فيه ان بتي بو دو بور و ان بو دو فارين، وتتشوفوا هاد لاباط تجي ليكيد، تجي بحال تاع لي كريب، ولكن من تجي جاريه. انا ما كتعجبنيش هذيك لاباط ايبيس باسكو بلو لاباط تكون جاريه بلو تكون تري موالوز. دونك شفتوا كيفاش جاريه، وغنخشيها الفران ونخليها طيب على 25 مينوت à 150 دوغري. ومن عاد طيب من 150 دوغري خرجوها وخليها جوسكا كال سو ريفرويديس. هنا on va passer au nappage. هنا عندي كاس ديال الحليب، هنا عندي موس الشوكولا، لا موس شانتي. غنخلطهم مزيان باش تمونطا لا موس، و ابري جو لا ريزيرفي. اللي ما كيعجبنيش في لا موس غامت تبقى طاشي كلشي، تطلق لك في الحيط في كلشي. دونك لا جو ميت اون سيرفييت، سي une astuce. Avec la serviette, ça va permettre à ce que ça éclabousse pas tellement loin, au moins un petit peu, ça va éviter. Oh, je vais monter ça bien comme il faut. Une fois monté, je vais réserver au frais. Je vais dire après la mise en place de mon gâteau. Allez, ça éclabousse partout.
هادشي اللي ما كيعجبنيش في هاد خاصني تكون عندي واحد لو سالادي بروفون يكون هابط بزاف باش ما يبقاش هاد لاموس كتطلق في كلشي. خاصك ضروري tu vas faire le ménage خاصك تحيدي سورتو انا تنطاشي حوايجي. خاصني نشري ان طابليي هادشي اللي خاصني في لا كوزين. قولوا لي واش نتوما بغيتوني نشري طابليي ولا لا باسكو انا خاصني طابليي تو بري باسكو تنطاشي بزاف حوايجي ماشي من هذاك النوع اللي تيقضي وكلشي بلا ما يطاشي حوايجي. انا خاصني نطاشي كلشي حوايجي ليستومي. المهم نبقاو نمونطيو في هاد لا غاناش مزيان. انا كان جو بونس درت فيها شويه زيت تاع الحليب حيت هذاك الكاس عندي كبير ولكن سي با غراف لا غاناش فا بيان بروندر وان شاء الله اون فوا بريز غنديرها في الفريغو وان شاء الله من عيطب الكاطو ديالنا راه خاصنا نخليوه يبرد فريمون ا تمبيراتور امبيونط. خاصو يكون بارد باسكو لا مشيتو تدرتو لا موس فوقو هو سخون سي ميم با لا بين ça va devenir une sauce. هادي la deuxième ganache. Donc عندي هنا 200 غرام de mascarpone 200 غرام ديال الماسكاربون وغندير هذيك لا روستيت اللي وريتكم في لو بوشون داك تيراميسو. غندير لهم واحد الكاطو فيت في استوار حيت انا عندي دي جومو. دونك خاصني ندير ان غاطو بور نالا و ان غاطو بور لوكمان. دونك هنا ما عنديش سكر كلاص درت على السكر اون بودر. هو نورمالمون السكر اون بودر تيطلق الماء بزاف مع لا ماسكاربون ولا كريم ليكيد اونتيير تاع 30% تيطلق فيها شويه الماء اور كو السكر كلاص ما كيطلقش فيها الماء. دونك هادو غنبقى نمونطيهم حتى هما بحال لي ميم الاخرين. غنطلعهم مزيان اون فوا هادو ما نطلعهمش فيرم يعني ما نطلعهمش قاصحين شويه تكون لا موس قاصحه. غنخليها شويه un petit peu ليكيد باش نقدر ندير بها داك لو تيراميسو ديالي ان بو ريفيزيتي هو غاطو. المهم بقاو معايا ما تشوفين تبعوا لا غوسيت وتبعوا لا بريباراسيون تاع لانيفرسير امبروفيزي. بصراحه ولادي مساكن غندير لهم ان انيفرسير ان شاء الله ولكن يكون زوين دابا غا فيت في بور باش نماركي لو بتي مومون بور ماركي سو بتي مومون باسكو سينون يفون باسكو ما تجينيش ما نديرش لهم غاطو. دونك درت لهم هاد لي دو بتي غاطو فيت في وبقاو معايا باش تشوفوا لا ميز اون بلاس. 25 minutes au four. الجاتو كان جاري شوفوا كي جا واعر موالو. دونك هنا خديت نص كاس ديال السكر ونص كاس ديال الماء. غندير واحد لو سيرو باش امبريمي هاد ماشي امبريمي نامبيبي هاد لي بودوار. دونك نورمالمون التيراميسو كيجيو فيه لي بيسكوي على كويير نوت يجيو فيه لي بيسكوي على كويير وي وانا ما عنديش لي بيسكوي على كويير غندير غير لي بودوار سي لا ميم شوز. لي بيسكوي على كويير تكونوا غلاط شويه على هاد لي بودوار. هاد لي بودوار تكونوا شويه بوتي ما تكونوش غلاط. المهم غنبقى نامبيبي في هذاك لو سيرو تاع الماء والسكر و ابري جو في ميت غادا ندير هذيك لا موس اللي درنا بماسكاربون ولا كريم ليكيد فوالا. لا تنحسب شحال من وحده باش يجيني نيشان بروفيسيونيل. المهم لا جو فينير شتو لا كريم ديالي ما طلعاش بزاف قاصحه باسكو الا كانت قاصحه تتعذب شويه في ليطالاج. دونك غادا ندير لهم هاد الكاطو وهاد الكاطو ولادي تيحمقوا عليه هاد الكاطو تاع لي بيسكوي على كويير. غندير لهم شي حاجه فيت في histoire de marquer leur petit moment تاع leur 7 ans. ils ont eu 7 ans ان شاء الله الله يخليهم ليا. donc on va faire je vais le faire sur 3 étapes. donc la première درتها دابا تندير la deuxième et ainsi de suite. après غادا غنولي عاود فاني ندير هذيك لا غاناش و après ensuite je vais remettre encore les boudoirs. نتوما سي سولون لي غو تقدروا ديرهم فيهم لي فريز لي فرامبواز لا مانغ
la banane, les poires, les بغيتو. انايا j'avais rien de tout ça ما كانت عندي حتى شي حاجه. المهم انا بغيت ندير مع simple avec la crème etc. Ou après vous pouvez faire comme vous voulez, vous pouvez le faire même sur 10 étages si vous voulez. لا بغيتو تطلعوا غادي طالع كبير وكتيجي بحال بياس مونطي تقدروا ديروها. انا درت un petit gâteau, on n'est pas beaucoup. Il y a que moi, mon mari, mes enfants et ma sœur et son fils. Donc les petits gâteaux ça ira très bien et encore on va même pas les manger parce qu'une fois qu'on mange le soir et tout arriver au gâteau on a du mal. Donc du coup je vais finir ma mise en place بهاد الطريقه هذه وغنزيد هذيك لا موس ديالي وغنخلي شويه د لا موس باش نديرو في الكاطو الاخر تاع الشوكولاط juste histoire de donner un petit peu de blancheur un peu de texture plutôt. Voilà donc là je vais bien faire tout le tour au coucher. Ou après pour باش ديروا الديكور اللي بغيتو ديروا ce que vous voulez. Il y en a ils mettent des fraises toutes des fraises, il y en a ils mettent le remplissent de chocolat. نتوما ديروا اللي بغيتو ماشي اللي بغيتي. دونك انا عندي هاد الورقه هادي تنتروفي لي انستوس باش ندير موitié كاكاو et moitié amande effilée. J'essaye. En même temps, j'apprends. Je suis pas une professionnelle. المهم هذا هو الجاتو ديالنا. هذه هي الفينال ديالنا. Gâteau سهل. Donc du coup, on va passer au gâteau au chocolat. Donc du coup, هذا le gâteau جا moelleux زوين. هنا عندي نص كاس ديال الحليب غنزيد عليه une cuillère de biscuit de Nesquik chocolat au lait وغادا ندير واحد بهاد لو كوردون غندير هاد الكاطو كله غادا ندير له واحد لي بتي ترو وغنزيد عليه هاد لو لait au Nesquik. Pourquoi? Parce que ça va le rendre moelleux. Le gâteau تيجي moelleux, تيجي comme un bonbon, plus qu'un bonbon, تيجي franchement تيجي ça fond dans la bouche, il devient très fondant. Donc là je vais arroser tout le gâteau et une fois que le gâteau il est arrosé غادا ندير هذيك لا غاناش ديال اللي بقى ليا لا غاناش تاع ماسكاربون و كريم ليكيد. Et ensuite je finirai par la ganache au chocolat. Donc هاد le gâteau تيجي واعر. Moi c'est mon préféré, moi j'aime bien ce gâteau. Là je mets un petit peu de j'aurais pu les couper en deux et les remplir mais bon j'ai pas eu le temps, j'avais 2 heures de pause donc تنزرب هنا راه باقا لي وقيلا شي 20 دقيقه باش نمشي نخدم والله العظيم. تندير vite comme ça quand je reviens on n'a plus qu'à souffler les bougies. Voilà غنبقى ندير له الديكور improvisé. عقبلوا على اختكم حليمه. Petit à petit l'oiseau fait son nid. بشويه حتى تنتعلموا مزيان. Là j'ai voulu improviser donc بغيت نكتب N بالشوكولات او L ساعه au moment تاع لو ديمولاج تهرست ليا.
Franchement, هنا j'étais fatiguée donc عطاني هاد لو جو ديتوكس زوين هاد سموسي. المهم هادشي اللي كاين. Bravo. Ah oui, ça va s'allumer, ouais. Laisse Lokman faire. Allez Loukman, c'est à toi. Vas-y Loukman, c'est à toi, ça va s'allumer. Allez Loukman. Camilla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Non, Camilla, c'est à Loukman. Vas-y Loukman. 1, 2, 3. Bravo. Bravo.